السلام عليكم. هنا رانا في ميلينيون، تكمل نيشان les falaises. تأمنوا بلي هذه الطريق أول مرة ملي حلوها، أول مرة اللي فت معاها، والله ما على بالي وين غادي تخرجني. ماشي تخرجني باينة في ال rond-point تاع صديقيه ولا في traversée، زعما ما على باليش، زعما تبان شابه واسعة. et toujours عند ال rond-point. لو كان داروها تكمل traversée خير، على ما داروش تكمل حتى traversée، نقص غاية تسمى كيما كانت. على اليسرى traversée المرشد. خوتي والله نصيحة لوجه الله، والله باش ما تخسروش matériel تاعكم، علمنا les HLM مع اليسرى pépinière. اللي ما يعرفش يسوق ما يجيش يتعلم في وهران ولا يجي يسوق. تخيل باللي انت déjà ما تعرفش تسوق وما تعرفش الطرقان وسما دير كارثة، باينة دير كارثة. والناس ما يحسنوش عاونك هناك، فاهم؟ ماشي غير هنا، partout. سما الناس راهم مقلقين، الناس راهم خدامين، الناس منا تتبلع عليهم الطريق وكاع، سما يقعدوا يكلاكسونو عليك تما وين يزيدو يستريسو. هي من الافضل تعلم تسوق في بلادك، في طريق خاوية هكا، في مانيش عارف، ادخل grande ville باينة العقلية تبدل، يكثر الواطه وتكثر ال circulation، الكوامن، الناس مقلقين في السوقه. ايام بعد تقول لي ندايني، شفت بزاف ناس هكا، كاين اللي غير عند ال rond-point تاع الباهيه يصدم، يجي غير في الدخلة تاع ورا يصدم. راهي خاوية هو راهي فريني، علاه ما على باليش. والله يحفظنا ويسترنا ويبعد المصايب علينا. Direction Sonatrach. rond-point الباهيه. Venez شحمي.